الجميع، فتكونوا بخير يا رب. اليوم عنا موضوع جديد كمان بيتعلق عن الأطفال، بيتعلق بالأطفال. معكم سهام لايف على سو ابليكيشن. موضوعنا لليوم حيكون عن الشخير عند الأطفال. هنحكي عن أسبابه وأخطر أسبابه شو هو وشو العلاج اللي له. موضوعنا مثل العادة ترجمت لكم إياه من الهيئة الصحية البريطانية NHS. هنشرح شوي عن أسباب ليش الطفل بصير في عنده شخير لما ينام. عادة الأم لما ينام طفلة كل شوي بتستفقده، كل شوي بتتأكد منه. إذا كان عم بيطلع صوت وهو نايم بتصير خايفة، بتصير عتلانة هم. ليش طفلي هيك عم بشخر مثل الكبير؟ عادة الكبير بيقولوا عم بشخر لأنه تعبان. طب ليه الطفل بده يكون تعبان؟ فبتصير الأم تقلق على سبب شخير طفلها. حسب الهيئة الصحية البريطانية انه اكثر من 10% من الاطفال بيتعرضوا لصعوبة بالتنفس، مشاكل بالتنفس اثناء النوم، واكثر خطورة هو انقطاع التنفس. أبرز أعراض انقطاع التنفس هو الشخير. شو أسباب الشخير؟ حسب الهيئة الصحية البريطانية بتعطي 3 أسباب للشخير. أول سبب هو السبب الرئيسي اللي عادة دغري بنقول الطفل بيكون مجرب، يعني بيكون عنده نوع من الإنفلونزا او الحساسية. تاني سبب بيكون في عنده لحمية بمنخاره. وتالت سبب بيكون سبب النوم الانسدادي واللي هو اخطر سبب. هاي فرمان. لكن 3 أسباب للشخير عند الأطفال. أول شيء الإنفلونزا أو الحساسية، ثاني شيء اللحمية، وثالث شيء انسداد النوم الانسدادي عفوا. بالنسبة لأول سبب اللي هو نزلات البرد، هي بتعتبر التهابات بالجهاز التنفسي العلوي. السبب الرئيسي وراء معظم نوبات الشخير عند الأطفال نتيجة لامتلاء أنف الطفل ومجرى الهواء بكتل من المخاط. هذا الشيء اللي بيخلق اضطراب بتدفق الهواء. وكمان الحساسية بتسبب انسداد الأنف وشخير بالليل. لكن أول سبب للشخير عند الطفل هو بيكون عنده إنفلونزا أو نزلات البرد أو الحساسية. هذا الشيء اللي فينا نعالجه نحن بالبيت من خلال القطرات الملحية. نحن حكينا قبل بفيديو قبل عن كيف فينا نعالج طفلنا من النزلات البرد أو الحساسية. لكن هذا السبب الأول هو نتيجة لامتلاء منخار الطفل أنف الطفل. كرمال هيك بصير في صعوبة لتدفق الهواء. بصير الطفل يصدر أصوات من تمه لأنه بصير يتنفس، يستعين بتمه لحتى يتنفس. تاني سبب هو اللحمية. اللحمية هي بتجي كمان شيء رباني. هي أنسجة لمفاوية عقدية تقع مكان التقاء الأنف مع الحلق. هي هذه اللحمية بتصير محل ما بيلتقي الأنف مع الحلق بيكون في لحمية، يعني شقفة من اللحم. وكمان اللوزتين بيقعوا بالجزء الخلفي من الحلق، هن بيحموا الطفل من الالتهابات، بس ببعض الأحيان بينفخوا وبيعملوا على انسداد تدفق الهواء بشكل طبيعي إلى الأنف، فبيسببوا الشخير. لكن تاني سبب هو اللحمية أو شقفة اللحم اللي بتوقع بين الأنف واللوزتين، اللي هن بيعملوا على عدم تدفق الهواء لمجرى التنفس. هذا الشيء بيخلي يصير في عنده بسبب بالشخير، ببطل لأنه الهواء بيتدفق بشكل طبيعي على أنف الطفل. هيدي اللحمية بعمر تقريبا 7 أو 8 سنوات بينعمل لها عملية. هي من عملية صعبة أبدا. الطفل بيوم واحد دغري بيخلصها بوقت كتير سريع وبيرجع بصير بيتنفس عادي. وفي نوعين من اللحمية، بيقولوا في نوع الذكر وفي نوع الأنثى. النوع الذكر اللي هو دغري لما يشيلوه ما بيعود يطلع مكانه لحمية تانية. وفي نوع الأنثى اللي هي بترجع كل فترة، وكل ما نرجع نحس انه طفلنا عم بينسد أنفه ما عم بيقدر يتنفس بنرجع بنعمل له اياها لهيدي العملية اللي هي عملية بسيطة. لكن هذا هو تاني سبب
للشخير عند الأطفال. ثالث سبب هو النوم الانسدادي. النوم الانسدادي بيعتبر من أخطر الحالات، هو نتيجة لعدم وصول الهواء للرئتين. هون بطلت المشكلة انه ما عم بيوصل الهواء للأنف او للحلق، هون بيكون الهواء ما عم بيوصل للرئتين. كيف بنعرف انه هيدا النوم الانسدادي؟ لما يتوقف تقريبا الطفل عن التنفس لمدة 10 دقائق، 10 ثواني عفوا، بيتوقف الطفل عن التنفس لمدة 10 ثواني أو أكثر، بتصير معه هيدي الشغلة عدة مرات خلال الليل. هيدا الأمر بسبب له للطفل الغضب، بسبب له قلة النشاط، بسبب له فقدان الوزن، مشاكل بالنمو، صعوبة بالتركيز. النوم الانسدادي هو أخطر شيء. نحن بالنوم الانسدادي لما نشوف طفلنا عم بشنخر، هو ما بيكون عنده لحمية لأنه بنكون عرضناه على الطبيب وما عنده لحمية، ما بيكون انفلونزا أو نزلات برد، فإذا بيكون هو نوم انسدادي، بيكون الهواء ما عم بيقدر يوصل على روايته. لكن أكثر شيء خطورة هو انقطاع التنفس أو النوم الانسدادي. بتتركز هذا المرض بتتركز بصعوبة تشخيصه خاصة عند الأطفال. أعراضه بتتشابه مع أي أمراض أخرى مثل قلة النشاط، فرط الحركة، أو ال ADHD. لكن هيدا النوم الانسدادي هو كتير شيء صعب عند الطفل، عنده أعراض كتير كبيرة، لأنه الطفل بصير في عنده قلة بالنشاط، قلة بالتركيز، فقدان للوزن، فقدان للشهية، لأنه النوم عنده كان مضطرب، ما كان نومه كتير منيح. لكن بيكون عنده عدم القدرة على النوم بشكل هادي. هذا الشيء اللي بيتسبب بكتير من المشاكل السلوكية مثل فرط النشاط، سلوك العدوانة، عدم القدرة على إنجاز المهمات والشعور بالنعاس. لكن العصبية كمان بتجي من خلال قلة النوم اللي بيسببها النوم الانسدادي. كرمال هيك لازم نحن نقوم بفحص لتشخيص انقطاع التنفس أثناء النوم قبل تشخيص الطفل بالإصابة باضطراب فرط النشاط وقلة الانتباه. يعني نحن بنشوف طفلنا عنده قلة نشاط، عنده قلة انتباه، نحن لازم أهم شيء نعمل له تشخيص ل انقطاع التنفس خلال الليل. هذا الشيء بيستدعي قضاء ليلة كاملة تحت إشراف طبي، وإذا ما عالجنا هيدي المشكلة بيكون له عواقب كتير، بيكون انقطاع التنفس أثناء النوم، تأخر النمو لدى الطفل، بالإضافة لارتفاع ضغط الدم والإصابة بأمراض القلب. لكن الشخير عند الطفل شيء كتير مؤذي للطفل إذا ما كان عبارة عن انفلونزا، نزلات برد، أو اللحمية، اللي هول الشغلتين بيتعالجوا فورا. يعني الانفلونزا تعالج من خلال القطرات الملحية والأدوية تبع الجريب أو الرشح. اللحمية تعالج من خلال العملية اللي بتنعمل، العملية كتير هينة، بس النوم الانسدادي هي أصعب وأخطر المشاكل. يعني إذا شفتوا أنتوا طفلكم عم بشنخر خلال الليل، في عنده هيدي الشخير بالليل، لازم دغري تاخدوه لعند الطبيب، لأنه بيؤدي هذا الشيء لانقطاع التنفس وكمان تأخر نمو الطفل، لأنه الهواء بيكون ما عم بيوصل على رواياته مظبوط، بيكون في عنده انسداد بالمجرى الهواء اللي بيوصلوا على الروايات. لكن هذا كان موضوعنا لليوم، الشخير عند الأطفال. ما تستهونوا بهذا الموضوع، دغري راجعوا الطبيب، أو انتوا راقبوا خلال الليل إذا كان هو عم بيعاني من نزلات البرد العادية أو اللحمية العادية. هيدا موضوعنا. ما تتهاونوا أبدا بأطفالكم، ما تستخسروا انكم تروحوا عند الطبيب، لأنه ما في أغلى عنا من أطفالنا. لكن هذا الموضوع كمان له تتمة، موضوع تاني بيحكي عن كيف بقدر أنا أعرف إذا كان هو إنفلونزا أو لحمية أو انسداد نوم الانسدادي. شكرا لكل اللي حكيوني وحضروني، إن شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومات. ميرسي للكل وباي.